الكلام اللي جاي تقيل. الشخصيات اللي هتسمعوا حكاياتهم دلوقتي سجلوا معانا بشرط عدم ذكر أساميهم. فلو اتعرفتوا على صوت حد في الحلقة دي أو في الحلقات اللي جاية، يا ريت تساعدونا في الحفاظ على سرية هويتهم. مش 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 مسموع. بتسجلي؟ طيب ممكن نعمل ساوند تشيك. قصة سريعة. يوم من الأيام كان عندي 6 سنين وماليش أصحاب. وقتها كنت شاب بضيء ماليش شخصية وشكلي صعب. جات لي الدادة وقالت لي تعالى عينون نروح النادي. قلت لها ماليش أصحاب في النادي. قالت لي تلم يا سيس. قلت لها بيس. رحت نادي الجزيرة وهناك قابلتني حيرة. شفت شباب كتيرة ملمومين حوالين زحليقة كبيرة. قلت أروح أعرف نفسي يمكن أتصاحب على شوية ناس قدي. بس محدش عبرني ومحدش بصلي وكله نفضلي كله نفضلي. مش مهم. أنا مش قادرة أفتكر أوي، تخيلي. بس يعني هو كده يعني كنت بدرس وبحب دراستي وشاطرة فيها ومهووسة سنة بيها، وده ملوش أي علاقة بالشخصية اللي ظهرت بعد 2011. يعني لحد قبل 2011 كان التصور العام هو إن أنا أولويتي المطلقة هي الشغل، وبعدين بجد بعدها بنقط كتيرة أوي أوي كل حاجة تصير. ولما حصل 2011 ده اتلخبط أوي أوي. لحد دلوقتي أنا مش عارفة حتى أعيد بالانس قريب من اللي كان موجود قبل كده يعني. مامتي بتتريق عليا وتقولي يعني ان انا ساعات بتحس ان انا ممكن ادخل المعمل وانسى كل الدنيا، العالم ممكن يتطربق بره يعني. كنت كتير قوي بسهر لحد بعد الساعه 12 بالليل، وكنت بحب احساس ان انا كتير قوي اتنسي جوه فيقفلوا عليا الباب، فاقعد بقى ادور على حد يفتح لي باب الكليه يعني، حاجات كده يعني. كنت في حته تانية خالص يعني. فكانت يعني كانت حياتي صحابي وبظبط وبحاول نفسي قوي احب وصاحب قوي. رحلة الحب دي قصة مهمة في حياتي، ان انا اقعد ادور على حد احبه. وانا عندي 19 قلت طب انا عايزه احوش واروح الف اوروبا كلها، وده كان حاجات كلها المايلستونز او النقط اللي انت بتتكلمي عنها ان هي يعني اهداف، كان اللي هو سفريات على بروجكت طويله على يعني مفيش حاجه اكبر من الشخصي. يعني الشخصي هو كان اكبر حاجه بالنسبه لي. حوشت 19,000 جنيه وسافرت مع صديقتين، لفينا 10 بلاد في أوروبا بشنط على كتافنا يعني وعايشين قصة اللي هو الكفاح، اللي هو ما فيهوش أصلا كفاح، ده اللي هو لا احنا هنكافح عشان نتفسح وننبسط، وهو يعني ملوش أي علاقة بمبدأ الكفاح. this kind of يعني. وخلاص وتمام، وآخر سنة وهتخرج. جيتي مصر امتى؟ 2007. وعملتي ايه بقى لما جيتي مصر؟ ولا شيء، أخذت وقت لوحدي. بقالي كنت سنين عم بشتغل وعم بنهار بعد بغداد ولبنان ودبي، كنت عايشة لوحدي وقت كان عمري 18 سنة، وقت جيت على مصر كان عمري 28. 10 سنين دعك، 10 سنين شغل كل يوم، 10 سنين نو فيكيشن، 10 سنين حرب، 10 سنين أصحابي بتتقتل والناس بشتغل معهم ما يرجعوا على الشغل. كنت تعبانة. أهلي ما كانوا يعني أقعد بالشام، تركت دغري. وكنت زعلانة لأنه كنت راجعة من أمريكا حاسة إنه واو أنا هعمل كل شيء، ممكن أعمل أي شيء، وسوريا عم تنفتح ويس وبرافو، ويلا نعمل مشاريع ويلا نسوي ويلا نغير ويلا سيفل سوسايتي ويلا يلا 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 سيفل سوسايتي. لقيته أصلاً سيفل سوسايتي فاشلة. السيفل سوسايتي نفسه شغال مع النظام، مش هينفع.
والاشياء اللي كانت عن جد عم تتعمل على السكيتي، وما كنت اعرف فوت بهالاجواء. في الاول كنت بقول ان الدنيا تمام وماشيه كويس، وانا كنت راجل دخلي كويس جدا من السياحه، فانا ما كانش عندي مشكله اقتصاديه. ودايما كنت بحس ان اللي بيتكلم اكتر او الغضبان اكتر هو اللي عنده مشكله اقتصاديه. يعني لما كنت بروح سينا مثلا كان الاقي اسمع هناك قفش على الحكومه، ما سافرتوش الطريق، المستوصف اللي بنوه ما عملوهوش. بس انا شخصيا في حياتي انا ما بشتكيش قوي من الموضوع، كان كل حاجه سهله جدا وبجوده كويسه. Vietnam brûle et moi je hurle Mao Mao. Johnson rigole et moi je vole Mao Mao. Le napalm coule et moi je roule Mao Mao. Le petit livre rouge. Your words, your concepts which reflect your high moral values, we simply all feel more hopeful for a really human future of the international community. بس أنا بحس إن أي حد في العشرينات من عمره طالع من يعني إحنا جيل الثمانينات ده اللي هو كل حاجة كانت متقفلة، طالع من مثلا 10 سنين تسعينات بيتقال لنا حاجات زي yes you can. فدايما كان في التفكير الليبرالي اللي هو بيقول ان بكره احسن، بكره بقى يبقى احسن بقى سلولي بالتدريج زي ما انا مثلا كنت بقول، ولا عن طريق حاجه بقى راديكاليه هتوقف كل حاجه. بس كان في احساس بكره احسن، الدفعه دي اللي هي بتيجي مع الشباب، او مثلا التصورات اللي هي عن انه في مسار للتاريخ بيمشي فيه وانه دايما التاريخ للاحسن. انت في السبعينات الشباب المثقفين بيتحولوا تلقائيا للماركسية، زي ما قلنا فيتنام، ثورة فلسطينية، تشي جيفارا، مش عارف حركة اليسار في أوروبا، ألمانيا وحركة 68، السينما كلها جدار ومش عارف ايه بتاع. يعني انت في لحظة عالم كله جوينج ليفت، يعني دول جايين في لحظة فيش. يعني التسعينات دي لحظة موات في كل حتة، ولحظة انتصار رهيب للليبرالية الجديدة وللفكر الليبرالي عموما. يعني ميلودي تتحدى الملل. في كلينتون كده ونيلسون مانديلا، يعني حتى لو احنا ما نعرفش الحاجات دي، بس انا حاسه فعلا انه جيل التسعينات ده اللي هو انفتح على كل حاجه. يعني بقى في اكتر من KFC بنخرج فيه، وبقى في 70 سيلانترو، وبقى في مش عارف ايه، وفي نفس الوقت بقى في احساس انه ايوه احنا في حاجه هتحصل. بس انا اجان مش عارفه لو ده بسبب ان احنا كنا اطفال ولا بسبب انه فعلا ده اللحظه بتاعت اواخر التسعينات والالفينات محسسانا انه في ميلودي تي في وان احنا هنبقى زي الغرب، او معرفش هو ده جاي من ايه بالظبط، بس كان في كده حاجه، او بالنسبه لي على الاقل معرفش يعني. وانت كنت بتحس ايه؟ انا كنت بحس بقلق شديد. انا من اخر فقره في 2010 دي انا كنت متوتر جدا، كنت على طول متاكد ان في حاجه هتحصل. ايه؟ ما عنديش اي فكره خالص، بس انا بقول لك انا كنت شخص عايش بتوتر رهيب. مين خايف؟ يعني مبدئيا خايف على شغلي، ومش عارف ايه اللي ممكن يحصل. يعني انا ما عشتش في مصر اي نوع من انواع الاحداث قبل كده. يعني بتبصي كان 79 وبعد كده في الامن المركزي، يوم يومين 3. مصر دولة ما فيهاش أحداث. 9 سبتمبر 2005 محرقة بني سويف، الحادثة حصلت وفي اللحظة دي كنا المفروض نكون هناك كفرقة وما حصلش، ومات فيها أكتر ناس احنا بنحبهم أو كانوا بالنسبة لنا ملهمين فنيا. كانت بالنسبة لي غير ان انا يعني كان قراري ان انا اشتغل مع لجنة المصابين مثلا
فكنت بشوف حاجات مرعبة يعني. الناس اللي عاشت بعد الحادثة ما ماتتش دول يعني كانوا بالنسبة لي أكتر حاجة غيرتني يعني إنه أنا ولا حاجة يعني. أنت إيه؟ أنت بتعمل إيه هنا أصلا؟ إيه لازمتك؟ أنا كنت أتمنى يبقى في مهرجان سنوي في الذكرى دي، ويعني خاصة كمان مرة 12 سنة على الحادثة، وما تعملش مهرجان مسرحي يليق بيهم ويحضروا كبار الفنانين في مصر، كبار الصحفيين المسرحيين والإعلاميين في مصر. وفي حاجات رمزية تانية زي إن الشوارع اللي 2005 كانت اللحظة بتاعت إنه القرار بتاع إنه أنت ليك دور مش بس فني، يعني أنت ليك دور كمان اجتماعي وسياسي. مصر تعرب في بيان رسمي عن بالغ دهشتها وأسفها لقرار تونس المفاجئ بإرجاء القمة العربية إلى أجل غير مسمى. الرئيس مبارك يناقش مع الزعماء العرب أهمية انعقاد القمة العربية في دولة المقر، وذلك خلال اتصالات هاتفية أجراها سيادته بكل من الأمير عبد الله بن أنا كنت مش شايف إن في أي حاجة ممكن أي حد يعملها تغير أي حاجة في مصر. I never really was engaged في أي نوع من أنواع ال civil activities or work in general في المطلق ليه دعوة بأي حاجة غير نفسي. 2004 كان أول مرة أحس إن أنا ممكن أعمل حاجة غير إن أنا أشتغل أو أدرس، فكنت اتطوعت في organization بتكلم ناس متضايقة على التليفون. كنت بسمع عن حبة وقفات بتحصل عند نقابة الصحفيين في وسط البلد، وكان دايما الصور اللي بتنزل صور مرعبة لقد إيه في بوليس حوالين وقفات زي دي يعني. كان المنظر بتاع الأمن المركزي بالنسبة لي اللي هو بشوفه يوم ما يكون حد تاني عامل مظاهرة أو يكون في حد مهم داخل أو يكون ففي الجامعة كنا بنلعب مزيكا، كنا بنلعب حاجات ضد الشرطة مينلي مفتكر يعني. وممكن أنا حافظ الأغنية بتاع سازر جيرسون لغاية دلوقتي يعني. ما تقول كده كلمات. طب ماشي. Oh, what you are is just pure submission. Oh, what you see is just pure submission. Oh, what you are is just pure. Stand up to state of oppression. Stand up to. أطلعها؟ طلعها لو عندك. طب ماشي كملي على بال ما الاقيها. لسه بادي احكي لكم اول مظاهره طلعتها في حياتي كانت سنه 64. كنت لسه تميتش 14 سنه، كنت في اولى ثانوي. انا فاكر الهتافات: ناصر ناصر ولا بديل لعبد الناصر، وعبد الناصر يا حبيب الخطوه جايه في تل ابيب. انا اوريدي معتبر نفسي ماركسي. 67 تخليني اتمرد على جمال عبد الناصر. كبيرة ممثلي الادعاء في إسرائيل توصي رسميا بتوجيه اتهام لشارون بالتورط في فضيحة فساد في خطوة قد تجبره على التنحي عن منصبه. استشهاد فلسطيني برصاص قوات الاحتلال الإسرائيلي في مدينة الخليل، والجيش الإسرائيلي يدمر منزلا فلسطينيا ويعتقل 7 فلسطينيين. فاكر في مظاهرة كده كانت في نقابة المهن التمثيلية بتهيألي، ودي ساعتها ماما راحت جايه شالاني على كتفها وقعدت اهتف والناس تهتف ورايا. كانت مظاهره على كانت مظاهره لفلسطين. تاني مظاهره فاكرها كويس مش فاكر ده بقى. لا ده ما كانش العراق، كان قبل برضه. كانت حاجه كانت 2004 كان على الضرب، كانت الحرب برضه على غزه يعني. وكانت جامعه القاهره بقى بالنسبه لي اول مره اشوف المنظر بتاع جامعة القاهرة. وانا لسه برضه عيل صغير شايف الطوب بيتحدد بقى من بره والطلبه محبوسين جوه والامن بيضرب عليهم من بره، واحنا كنا رايحين نعمل مشوار مع ماما كده وخدتنا نروح نقف نتفرج، وانا ابتديت اسرح من ايديها اطلع قدام عمال اقرب هي تشدني، كل شويه اقرب وهي تشدني. اول مره اشوف بقى منظر اللي بشوفه على او اللي كنت شايفه شويه على التلفزيون فشخ طول الوقت من اللي بيحصل في فلسطين، اذا كان
في الاراضي المحتله او يعني المشاهد بتاعه المقاومه دي وبتاع، ان اول مره اشوفها بقى بتحصل في مصر قدامي لايف. دي كان زيها زي مثلا 6 ابريل، غزل المحله. هو كانت كلها شرارات لحاجه بتحصل، يعني اللي ينكرها يبقى ممكن يكون معرفش غبي ولا ايه. بس وعاده اللي بيحصل انه هي القشه اللي بتقطم ظهر البعير بتحصل، بتبقى حاجه تبدو تافهه او مش تافهه، مش على قد في حاجات كتير. يعني مثلا عباره غرقت ب 1200 واحد ما قومتش ثوره، وشاب مات قوم ثوره. يعني ما تمنشنش مثلا فكره العباره، بس تمنشن خالد سعيد، فاهمه؟ فممكن حدث صغير يحصل يخلي الناس تغير رايها، او تقول بقى هو كده بقى، هو احنا بقى نزلنا بقى عشان كده كان عاجبكم بقى. بصي، من وانا صغيره بعرف قصص بشعه عن التعذيب. وانا صغيره كان في قصه بالذات عارفاها، ممكن ابقى لكم عليها بعدين. بس اعتقد مع خالد سعيد حاجتين. الحاجه الاولانيه فكره ان احنا انه بقى عندنا صوره لشاب شبه اصحابنا قوي، ما تحسيش ان هي حاجه بعيده قوي قوي زي ما الواحد متخيل. والحاجه التانية هي الغضب الجماعي، يعني انه الناس قدروا يتخيلوا ان هم يعرفوا خالد، ويتخيلوا ان هو شبه حد في دوائرهم، شبه اخواتهم، شبه اصحابهم، حاجات كده. وكمان لانه كان في صوره تانية بعد ما هو تهشم تماما، فكانت صوره مرعبه، فانه كان عندك التحول المرعب ده وانت شايفه انه ده بصمه الداخليه تماما يعني. وفاكراها لان احنا كانت اول مره بقى اشوف فريق المواطنين الشرفاء بتوع الدوله اللي هم كانوا موجودين قدامنا كانهم مظاهره مضاده، رافعين يفط بقى عليها مثلا شهيد البانجو، وبيبصوا على صور خالد سعيد اللي احنا شايلينها ويتفوا عليها. يعني كان في كده اداء كده، بس انا لسبب غير مفهوم كنت متاثره قوي قوي ان احنا في الشارع وكنا بنهتف احنا شباب بنواجه دوله قوي. كنت بتابع خالد سعيد، وكنت بتابعه قوي عشان انا بقرا الاهرام. هما بيكتبوا قصه كل الناس عارفه انها مش صح، بس من كتر ما انت قريتها وما بنتكلمش فيها زي ما تكون انت مش عارف الفرق ما بين الحقيقه والحلم. انت لقيت الصفحه تبع كلنا خالد سعيد على الفيسبوك، اعمل ريفرش الاقي تك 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 تك. اكيد حاجه هيحصل، نو واي، اكيد. ما كنتش عارفه لو ده هيعمل اي حاجه، بس كنت حاسه انه لا، في غضب بجد، والناس اوسع بكتير من امي وصحابها غضبانين وعارفين وداريانين، وصحابي اللي في الجامعه وفي المدرسه اللي هم من مجتمع بالنسبه لي مختلف تماما، مش داريانين اصلا ان ناس تانية دي عايشه، وان في ناس بتنزل تعمل مظاهرات، وان في ناس بتقبض عليها، وان في يعني ده كان مجتمع بعيد جدا عن المجتمع اللي انا كبرت فيه. في الفترة دي كنت زي ما قلت لكم انا كنت خلاص اتشكلت يعني سياسيا جاهزة، بس ما بعملش حاجة قوي. يعني كنت مجمعة اللي بيحصل مع خالد سعيد وكل الحاجات دي، بس ما شاركتش عشان القانون بيقول لازم مش عارفة اي تجمع، ده معناه ان مش عارفة ناس في اقل من متر مع بعض 3 ولا ايه بيبقى تجمع وحاجات كده، وان الناس كانت بتقف متر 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 عن بعض في الكورنيش لابسين اسود باصين للبحر. وكنت حاسة لو يا جاس انتوا صايعين جدا وبرافو عليكم وكل الكلام ده، بس يعني ده معناه انه احنا اولا في ناس قليله وانه لازم نقعد نتحايل على القانون عشان نوصل للشكل ده، وانه تجمهر الناس باعداد كبيره ده شيء تقريبا شبه مستحيل في دوله زي مصر. يعني ما حسيتش بالتضامن عامه ما بين الناس، حسيت اكتر ان انت بتروح وبتقف ومحدش بيتكلم التاني ومحدش بيسأل، فما تحمستش. مع اني انا يعني اوكي انا يعني عايز ابقى هناك، بس برضو كنت عايز احس بحاجة وانا هناك، طمع شوية يمكن. انا فاكره يوميها لما اخدت بالي قد ايه في اسوار، لانه فعلا ما بين الشارع في كل حته في سور،
انه ابتدوا وقت المظاهرات ما كانت ابتدت تبقى اقوى في السنين اللي قبل الثوره، ابتدوا فعلا يعملوا دي عشان تبقى حواجز. يعني قفلوا على الناس جوه الرصيف، يعني مش بس هتمشي على الرصيف، انت هتقفل عليكي تضطري تمشي في تيوب كده. يعني انا متعود مظاهره يعني كردون، يعني مش هتتحرك. انا بالنسبه لي هي دي كانت مظاهرات. انا من وانا قد كده مظاهره كانت بتبقى محكوم في حته قد كده، وبتبقى على سلم نقابه او سلم محكمه وحواليك 200-300 عسكري وانت بتقف. ان انا الشارع ده بتاعي. انا دي ما كانتش ثقافتي. انا ما كانش في علاقه مباشره بيني وبين الشارع باستثناء الباتيناج، لما كنت بلبس الباتيناج على رجلي وبنزل انطلق. انت ممكن تبقي ماشيه في الشارع وما شكلك ما يعجبش ملازم وتتعذبي حتى الموت. شعب مضروب بالصدمه القديمه. ان انت في حاجه انا اعتبرها من عبقريات نظام مبارك، يعني اللي هو اللي انا كنت بسميه القمع الانتقائي. ان انت المثقفين بتلمسي عليهم، تحبسيهم شويه، يعملوا مظاهرة قدام بتاع ده نقابة الصحفيين، فتتحرشي بالبنات، تضربي كام واحد، تاخديهم في الأتوبيسات وترميهم في الصحراء بعد كده، حاجات بالشكل ده. في حين إن في مواجهة الطبقات الشعبية والفقراء توحش كامل. إن دي فترة بقى العقاب الجماعي، واللي قلعوا الستات ويعلقوها قدام رجالتها، ضرب بالرصاص، التعذيب، كذا الى اخره. يعني مش بس ضد الاسلاميين، انت عندك حركه الفلاحيه اللي كانت ضد تعديل قانون الايجارات. على 97 كنت رميتي 1,000,000 فلاح في الشارع. احنا عايشين في مجتمع طبقي، نظام سياسي طبقي بيعتمد على تأييد أو على الأقل سكوت بعض الفئات في المجتمع، وهي الفئات دي هم اللي فارقين معاهم. غير كده خلاص بقى. فلحد ما الناس دي تنزل مفيش حاجة هتحصل. كنت مقتنع ده سنين طويلة. فأنا في اللحظة دي إن أنا أبص حواليا وأشوف ناس أصحابي أعرفهم بقالي سنين، بس عمري في حياتي ما شفتهم في إطار، في مظاهرة أو في مسيرة وفي إطار هتافات، ده اللي أكد لي 100% إن اليوم ده مختلف. دي لحظة حاسمة في تاريخ مصر. كان قرار انا عارف ومش هنزل ولا كان قرار انا عارف مش هنزل؟ ليه؟ معرفش، ما كنتش عارف هنزل ليه. يعني هو ده كان بالنسبه لي ليه لا، يعني عشان ما كانش فيه كالكوليشن، ما كانش فيه حسابات بتاعت خطر ومش خطر، ما كانش فيه اي نوع من الحسابات. كان مجرد هل انت قادره ولا مش قادره، زهقانه ولا مش زهقانه. انا مالي يعني انا قلت هنا مالي، مش دعوه. منتهى البساطه والصراحه وكل حاجه. ما كناش بنكلم بعض يلا كلنا احنا كمجموعه هنتقابل هناك. هو اللي انا كنت بايت عنده يلا ننزل بكره يلا ننزل بكره. كنتش عارفه انا نازله ليه بيوند ان انا يعني عندي فضول اشوف ايه اللي بيحصل يعني. وانه كان كده اللي هو ايه احساس اللي هو fear of missing out، مش عايزه حاجه تفوتني. يعني ازاي كل الناس دي هتتفق انها تنزل وبعدين انا اقول لا مش هنزل معاهم، يعني او انا هتابعهم من بعيد او انا هتفرج على الاخبار. يعني بالنسبه لي ده كان برضو حاجه اللي هو حاجه غريبه جدا. يعني طب ليه اتفرج؟ ما انا ممكن انزل واشوف اللي بيحصل. لا انا كنت بتريق جدا. انا كنت من المجموعه اللي احنا رايحين الثوره بكره يا جماعه، ويلا عندنا ثوره ومحتاجين نلحقها وبتاع. كان ايامها تونس سخنانه جدا وعندي كده عارفه اللي هو انا خايف، يعني انا خايف اقول انه في ثوره لا تتنظر. يعني بقى اللي هو انا ببعد العين انه حاسس ان في حاجه هتحصل، بس مش مصدق انه لا يمكن ده يحصل. يعني كان بالنسبه لي حاجه لا يمكن. اخرنا يعني هنتجمع في الحته بتاعه كنتاكي ونتاكل العلقه المحترمه وانا مش معاكم، يعني انا مش هقف اتضرب معاكم.
انا اول واحد هيجري، مفيش كلام يعني. من كتر ما كنت بشوف ده في صور قبل كده، ده تخيلي للي كان هيحصل، ان في 200 300 400 ميبي 1000 واحد معاهم يفط، حواليهم 10 اضعافهم داخليه، وانا واقف بعيد زي الواد بتاع الدليفري او زي بتاع السوبر ماركت اللي جنبه، طالع كده واقف على الرصيف عشان اشوف اللي بيحصل يعني. بس يلا يعني يلا اي حاجه تتحرك في البلد دي. كلنا كنا حاسين وقتها ان مفيش حاجه بتتحرك، وان مفيش امل، وان في خنقه، وان مفيش مجال مقفول في كل حاجه، وكل حد اعرفه كان وقتها عايز يمشي. يعني اغلب الناس كانت عايز تمشي وقتها، انه خلاص بقى احنا خلصنا وهنشوف هنعمل ايه في حياتنا، اكيد مش هنا. مفيش حاجه اسمها اعتصام اصلا. ايه ده يعني؟ هتعتصموا ازاي يعني؟ هنتناك، فاهمه؟ كنت مرعوب برضو يعني، كنت خايف، لان كان كمان في خيالي الصوره بتاعت العمال اللي معتصمين قدام مجلس الوزراء، كل يوم بشوفهم، والناس كلها كل يوم بتشوفهم. هم قعدوا حاجه زي سنتين او يمكن اقل، ممكن اكون ببالغ، بس قعدوا فتره كبيره جدا على السور بتاع مجلس الوزراء، ولا حياه لمن تنادي، ومفيش حاجه بتتغير. مفيش يعني، عارفه فكره انه عادي ناس تعدي من عليكم يا جماعه، عادي، مفيش حد مهتم اصلا لامركم اطلاقا. بس الاول كنت بشوفه انه هيحصل فيكم زي ما حصل في الناس دول عادي، ولا حد كلاب قاعدين في الشارع بتاعهم، ولا حد هيعبرهم يعني. بس لا، دي كانت حقيقه، احنا كنا متخاذلين جدا يعني، ما كناش عارفين نعمل حاجه يعني، وما كانش عندي حل تاني، ان انا يعني ما كانش في حلول تانية بقى خلاص، غير ان احنا فعلا نفجر نفسنا، نموت نفسنا يعني. خلاص هو ده الاسلوب، انه لازم عنف، مش هينفع يعني. بسم الله الرحمن الرحيم. ايوه الشعب التونسي، كلامكم اليوم، كلامكم في تونس وخارج تونس، كلامكم اليوم كل التونسيين. اللحظه اللي فعلا حسيت فيها اللي ايه ده بجد والله، لما قالت لي بن علي هرب. على فكره امي على سكايب وانا بكلمها، اللي هو وانا فاكر ساعتها حتى كانوا بيقولوا طب ما تيجوا نأجل التذكره، قلت لهم لا انا راجع. ومع تونس الموضوع بقى واضح جدا ايه اللي ممكن يحصل. طول الوقت مع اهلي على التليفون، واهلي مرعوبين وضد اللي بيحصل تماما، ومش فاهمين خالص، ولو انتوا عايزين ايه وانتوا بتعملوا ايه وايه اللي بيحصل كده بقى، مفيش يعني، مفيش خالص. متضايق، وكانوا اللي كان يضايق ان هم متضايقين مني ان انا مش متضايقه معاهم، ان انا مبسوطه. قلتي لاهلك انك نازله؟ لا، اهلي اصلا ما سالوش انت هتنزلي ولا لا، لان بالنسبه لهم ده ما كانش حاجه مطروحه على الترابيزه من اساسه يعني. كان في خناقه فعلا في البيت، واظن ده اللي خلاني اتخانق بقى مع فكره السلطه، يمكن اول مره بشكل فعلي يعني. واتقال لي كده، اتقال لي ما تنزلش وتعملش وبتاع، واللي هو لا انا هنزل بقى. امي قالت لي لا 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 مفيش نزول بكره، انت مش عارفه اصلك في مظاهرات جامده قوي. قلت لها ايه ده فعلا؟ كل شارع في بلادي صوت الحريه بينادي، كل شارع